عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ اليوم جيت نتقاسم معكم مشترياتي من علي اكسبريس، تجربتي معاه والراي ديالي في كاع المنتوجات اللي جربت، سواء ديال المكياج ولا ديال الديكوراسيون ولا هانتوما تشوفوا معايا كاع الحويجات اللي خديت مع علي اكسبريس والراي ديالي فيهم. حاجه غادي نبدا بها هي غادي نعرفكم على لو سيت ديال علي اكسبريس. سي ان سيت شينوا اللي فيه لي بري رخاص بزاف، فيه لا ليفريزون غراتويت. الا بغيتي لا ليفريزون غراتويت كتوصل كدير اون بيريود انتر ان موا اي دو موا، من شهر حتى لشهرين. فوالا هذا هو لو سيت. هنايا عندك كاع لي كاتيجوري و لي زارتيكل اللي بغيتي. كاينين حويجات ديال لي فام، ديال الرجال، ديال الوليدات الصغار. كاين داكشي ديال لا تكنولوجي، التليفون، زيربود، لي زيكوتور، لي كابل، لي شارجور. كاين الالكترونيك، كاين لي زاكسيسوار حتى هما. aussi كاين لي زاكسيسوار دو ميزون، ديكوراسيون دو ميزون. كاين لي بيجو، كاين حويجه الدراري صغار كي قلنا. المهم كاين بلان دو تروك. فوالا الوغ كتكري ان كونط شي علي اكسبريس. ابري خاص تكون عندك اون كارت داشا باغ انترنت. كارت داشا باغ انترنت هي ديك الاي كارت ولا الماستر كارت. كتمشي عند البنكه ديالك كتقول له بغيت كارت داشا باغ انترنت وكيعطيها لك. انا دايره عندي لو كونط في شيبي، دوكو لا كارت عندي اي كارت دو تيب ماستر كارت، و تي اكتيفيها لك. عندك مليون ديال لي زاشا في العام. فوالا الوغ هنا هذا هو لو كونط ديالي. هنا كاين لو باني اللي كدير فيه اي حاجه عجباتك. باغ اكزومبل عجبني هذا الارتيكل هذا، باغ اكزومبل عجبني هذا الارتيكل هذا. كنجي لهنايا كنختار هذا، كندير له هنايا اد تو كارت، اجوتي لو باني ديالي، ولا تقدر تشنيه النيشان. الوغ كان اجوتي لو باني ديالي، سي بون. كنمشي لو باني ديالي هنايا. فوالا انا هاد الارتيكل هذا ديجا شريته بامال دو فوا. هاد المقابض دابا نوريه لكم في لي زاشا ديالي صافي. وهنايا كتشوف كاع داكشي اللي عندك في لو باني ديالك اللي باغي تاخذ. تقدر تشري كلشي في مره واحده، تقدر تشري ارتيكل باغ ارتيكل، ولا اختاريتي مثلا ان سول ارتيكل راه كيعطيك هنايا المونطون ديالو بشحال غادي تقام عليك. مثلا هذا داير 0.5 اورو اللي هي 5 دراهم ديالنا. تدير باي وكدوز لاشا ديالك. اوكي دابا ندوزو نشوفو لي زارتيكل اللي انا خديت من علي اكسبريس ولي زافي اليوم. الارتيكل غادي نهضر لكم عليه وعاد توصلت به هو هذا لو روج على ليفر هذا de la marque Outu. C'est une marque chinoise وليني زوينه، لي زارتيكل ديالها زوينين. هاد لو روج على ليفر هذا 2 in 1. لو بري ديالو 18 درهم. الكاليتي ديالو زوينه بزاف. فوالا لا كولور ديالو انا هنا خديت لا ريفيرونس، غادي نحط لكم هادشي كامل في صندوق الوصف لي لين ديالهم. لا ريفيرونس ديالو سي 04. فوالا صوتي لكم هنايا. اللون ديالو كيحمق، كيجي زوين بزاف وكيبقى لونغ دوري. واخا كتاكل به ولا شي حاجه كيبقى شاد زوين. فوالا فيه بليزيور كولور. انا نوريكم لي كولور اللي فيه. فوالا هما لي كولور اللي فيه. فيه دي روز، فيه دي نيود، فيه موف، فيه الروج، فيه بليزيور كولور. ولا كاليتي ديالو كي قلت لكم زوينه بزاف. وانا سواتشيت لكم هنايا لا كولور اللي خديت انا.
دوزو نشوفو لو دوزيام ارتيكل. دوزيام برودوي اللي غادي نهضر لكم عليه هي هاد لاطروس هادي اللي كتصلح بزاف في السفر، سورتو هكا في الطياره وداكشي. كتهزيها في لافاليز ديالك، كدير تقريبا 28 درهم. هي فيها دو بوتاي بحال هكا. عاطينك حتى واحد لو تروك باش تعمرهم. فوالا هو هذا باش كتعمر هاد لي بوتاي، هاد لي دو بوتاي هادو. تقدر دير فيهم بحال دابا وحده ان جيل نيطوايون، وحده ان ديماكيون، وكاينين هادو سو فورم دو سبراي. دابا دير فيها الموارد مثلا ولا شي حاجه هكا. كاين دو بوتاي هكايا سبراي. كاينه وحده بحال هادي تقدر دير فيها ان جيل دوش ولا شي برودوي ديال اليدين ولا شي حاجه. وعاطين معاهم اوسي زيتيكيت باش تماركي كل حاجه شنو هي. فوالا هي لا تروس. كاين فيها دو كولور، فيها البلو سيل وفيها الغوز، وفيها اما بحال هادي اللي خديت فيها هاد لي بوتي هادو. كاينه واحده اخرى اللي فيها حتى قريعات بحال هكا، طويسات صغيورين. لو بري ديالها 30 درهم، وصلتني على 20 جور. الحويجات اللي عاد وصلوني هما هاد التقشرات هادو. ما نحلهم معكم، باقا ما حليتهمش. فوالا سخيخنين، الشكل ديالهم زوين، ولو بري ديالهم 20 درهم. فيهم بليزيور ديزاين، انا نوريكم دابا sur le site. صحيحين كيجيو زويونين في اللبسه. بما ان دابا راسي غنخرج، خديت واحد لو تروك دو ديكو اللي فيه مكتوب 2020 هكا، اللي خديتو ب 13 درهم. نحاول نحلو معكم. ولا كيتعلق يجي فحال هكا. ندوزو دابا لواحد الحويجه اللي زوينه بزاف واللي هي لي زاكسيسوار. وانا خديت هاد الحلقات هادو، فوالا مع لا غورميت ديالهم. هادي كيجيو فواحد لابوشيت بحال هكا، وكيعطيوك معاها واحد الكارطوني بحال هذا اللي فيه واحد الطوشون باش نظفهم. وهما راهم نقرا مطبوعين ندوز. فوالا هما كيجيو كيحمقوا زوينين بزاف، ولو بري ديالهم رخيص 17 درهم. لي بوكل ب 17 درهم. فوالا هي لا غورميت كتجي. لا غورميت دايره 21 درهم. نبقاو في لي زاكسيسوار، وهاد المره لي زاكسيسوار غادي نهضروا على لي زاكسيسوار شوفو.
كاين هاد المقيبط هذا بحال هكا، كيجي زوين بزاف. هذا خديته ب15 درهم. كاينين هاد لي بانسو هادو هما كيجيو فنين فيهم لي كولور. هادو كيديروا 14 درهم. انا خديت جويجات كيجيو مئينتكين، كيجيو زوينين. وكاين هاد لو ستيل هذا اللي ولا معروف دابا، كاين بارتو، حتى هو خديته ب15 درهم. وراه ما كيكحالوش ولا كاليتي ديالهم زوينه بزاف. انا بغيت نقول لكم واحد لا غومارك على علي اكسبريس. باغ اكزومبل انا هاد المقيبط هذا وصلني طايره هاد الحجره اللي نقدر ندير لها لاكول وتلصق سون بروبليم. فوالا تا هو الشكل ديالو زوين. يعني عندي واحد لونسومبل في هاد اللوين، داكشي علاش خديت هاد اللون هذا. الوغ الا كان عندكم ان بروبليم في لي زارتيكل اللي وصلوكم فيهم شي ديفو ولا شي حاجه، يفو جوست تصوروا ديك لو ديفو تصيفطوا لعلي اكسبريس، راه كيغومبورسيكم سون بروبليم. نبقاو توجور في لي زاكسيسوار. غادي نوريكم واحد لي بوك اللي هما كود كور ديالي انا، اللي خديتهم ب 13 درهم. شوفوا وقولوا لي الراي ديالكم. كيجاوكم هاد لي بوك، كيجيو زوينين بزاف وفيهم دي كولور زوينين، فيهم البلو، فيهم البوردو، فيهم جو بونس ان بلون كاسي. شوفوهم هنا في لو سيت. هاد لو سومو هذا فيهم بوردو، فيهم بلو، فيهم ميم البلون نوار. لو بري ديالهم هو تقريبا 13 درهم، حيت فيهم هنايا الشيبين. كاينين هاد لي بوكل هادو، شوفوا شحال فنين حليل كيحمقوا. هاد لي بوكل هادو ب 14 درهم، غير 14 درهم. زوينين، لا كاليتي ديالهم زوينين ولا كولور ديالهم زوينه. نوريهم لكم سور علي اكسبريس. شكل واحد اخر ديال لي بوكل اللي رخاص بزاف، اللي كيديروا تقريبا 10 دراهم. هما كيجيو مزيونين، فيهم جو بونس دو تيب، جوج كيلات. انا نشوفهم سور علي اكسبريس. فيهم بليزيور موديل. وي وراه ما كيكحالوش، الكاليتي ديالهم زوينه. غنوريكم دابا حاجه اخرى بارك علينا لي زاكسيسوار، اللي هي هاد لا طروس هادي. فوالا هاد لا طروس هادي اللي دايره 27 درهم، زوينه بزاف. ملي كتجمع فيها لي زاكسيسوار، ملي كتجمع فيها الماكياج ديالك، راه كبيره. الداخل ديالها داير بحال هكا. فوالا فريمون شيك وزوينه، فيها بليزيور كولور حتى هي. نوريها لكم سور لو سيت. فوالا راه كبيره، فيها بزاف د اللوينات، فيها البلو، فيها البلو سيل، فيها لارجونتي، دوري. بور لو ماكياج كاين هاد ايماجيك كونتور اللي خديتو حتى هو من عند علي اكسبريس، اللي كيدير تقريبا 28 درهم. فيه
2 in 1. فيه هنايا كولور اللي كتصلح الانتي سير، وكولور هنايا كونتور راه ساليتا. راه اصلا كنسين دابا يوصلني ان دوزيام، حيت سورتو كنستعمل هذا ديال الكونتورين زوين بزاف. غنسواتشي لكم اللون ديالو. كاين هاد لو روج ا ليفر هذا اللي تا هو زوين ورخيص، وكاليتي ديالو فريمون ما كنتش متوقعه يكون عنده هاد لا كاليتي هادي. زوين، ولا كولور ديالو نيود، سي ان روز نيود. فوالا هو صوتيتو لكم هنايا. ولو بري ديالو سي 20 درهم. كود كور اللي غادي نوريكم كوتي مكياج هو هاد لو هايلايتر هذا. زوين فريمون، كيجي بحال هكا البوتاي ديالو. انا نسواتشيه لكم حيت هو لي تري بيغمونتي. ندير غير شويه. فوالا لاحظوا معايا لا بيغمونطاسيون ديالو واعر بزاف. هادي سي لا دوزيام بوتاي اللي كناخد، كيدير 40 درهم. نبقاو في المكياج وغادي نوريكم واحد لي بانسو اللي غيعجبوكم بزاف. هما هادو. فوالا كاينه هادي نتاع الفون دو تان، كاينه هادي نتاع لا بودر، كاينه هادي نتاع الهايلايتر، كاينه هادي نتاع الفراجو، وكاينين عندي من هادو ثلاثة اخرين هما 4 اللي ديال الفاغا بوبيير. وهاد لو بانسو هذا ماشي معاهم، مي غادي نوريه لكم حتى هو. هذا نتاع الفون دو تان حتى هو. هما كاملين الصراحه زوينين بزاف ورطيبين، وانا نوريهم لكم هنا سور لو سيت. فوالا كيديروا تقريبا 70 درهم لا ليفريزون. فيهم هاد لا كولور هادي بيضاء، فيهم هادي نوار هي اللي خديت انا، فيهم هاد لا كولور هادي بحال لي كري سي ان اوتر موديل، وفيهم هادو. لا كاليتي ديالهم زوينه بزاف. صافي دابا واحد 3 موا ولا 4 موا باش خديتهم، بقاو زوينين. واخا كنغسلهم وداكشي كيبقاو محافظين على الرطوبيه ديالهم. نوريكم هاد الايربودز اللي خديتهم مع علي اكسبريس، وي اللي فيهم كيجي معاهم هاد لو كابل هذا، كيتجي معاهم هاد لو كاش روج. فوالا هما كيتشارجاو مع البيسي. زوينين بزاف، لا كاليتي ديالهم زوينه. خديتهم 250 درهم. صافي دابا واحد نقول لكم واحد 6 موا 8 موا بحال هكا، باقيين مزيانين خدامين مزيان. الا ديشارجاو كنشارجيهم كنخدم بهم كيخدموا ترانكيل مزيان، زوينين بزاف. كنصحكم تاخذوهم. ريفيرونس ديالهم اي 30، سي لو موديل اي 30 سوبر. فوالا مي كود كور مي ساك دو علي اكسبريس. خديت هاد لو ساك هذا كنت خديته اون برومو 170 درهم. هو فيه هنا بحال ديك افي ديال الحنش، فوالا سيربون. ومن الداخل فيه كولور روج. فيه هنا دو بوش هكا، لا بوش بسنسله زويون بزاف. كاليتي ديالو زوينه. كاين هذا اللي صغيور بحال هكا، فيه هاد لي موتيف هادو. لا سانتور ديالو زوينه بزاف. هذا كيدير 250.
وكاين هاد لو ساك هذا اللي يلاه وصلني نفتحوه اونصومبل. لومبالاجين ديال علي اكسبريس صراحه زوين، كيوصلك لارتيكل مزيان سون اوكان بروبليم. فوالا هو لو ساك تري زوين. كيوت كيوت كيوت. فيه هنايا ان بلون ان بيج ان بلو سيل. انا خديته على واحد لونسومبل عندي، عاد خديتها نيت خديتها مع علي اكسبريس. دابا نوريها لكم. ستان طاير هنايا عطاوني واحد لو بيتي لو كيتي. فوالا هذا هو لو ساك. هاد لو ساك هذا جو بونس 150 درهم شي حاجه بحال هكا. راه دابا نقلب لكم عليه ونحطو لكم في لابار دانفو. فيه بليزيور كولور، فيه دي زافي بوزيتيف. داكشي باش كنت خديتو بصح حتى انا كنعطي عليه ان افي بوزيتيف. و فوالا هادو هما لي ساك اللي بغيت نبارطاجي معاكم. ندوزو نشوفو هاد لي لونيت هادو. هادو ماشي دي لونيت، سمحوا لي. هاد المونطخ ديال راجلي فريمون زوينه بزاف. كنخداها في لو 11 في لا بروموسيون اللي كتكون في علي اكسبريس كل عام. في لو 11 كيديروا دي بروموسيون زوينين بزاف. كانت كدير 350 درهم وخداها بشي 210 ولا شي ولا ميم با، يمكن 200 درهم. فوالا كاينين هاد لي لونيت هادو ديالي انا، كنت خديتهم بشي 25 درهم زوينين، وفيهم هنا بحال ميغوار. كاين هاد لو باف، شوفوا شحال صغيور مي صوتو راه فريمون باف ديال بصح زوين كيوت. هذا كيدير 50 درهم. فيه هنا دي بوطون باش تزيد وتنقص من الصوت. هنا غادي نوريكم واحد التيكيت، واحد البورط كلي. هذا تقدر ديرو في السوار ديال الدار ولا ديال الطوموبيل. فيه بليزيور كولور، شوفوا شحال غزيول. خديتو يمكن بشي 10 درهم ولا شي حاجه بحال هكا. اوسي عندي هاد لي تروك هادو، انا عزيز عليا لا ديكو بزاف. الوغ هادو كديرهم بحال خويطات وكدير فيهم هاد لي بانس هذا كتشد بهم التصاورات. حاجه اخرى اللي بغيت نبارطاجي معكم هو لي ستيكرز ديال علي اكسبريس. فوالا ستيكرز هذا فيه سويس دريم زوين. نوريكم واحد اخر عندي كاين هذا تا هو اللي دايره هنا ديال الكلاس فوق التلفازه. كاين هذا تا هو. فوالا لي ستيكرز ديالهم راه زوينين بزاف، كاليتي زوينه. كنت خديت اوسي بوغ لا ديكو هاد الحروف هادو ديالهم. كيمكن لك تاخد ميس اند ميسز، كيمكن لك تاخد المهم كاينين بزاف ديال لي مول اللي يمكن لك تستعملهم. فوالا انا دايرها هنا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم تكون عجباتكم وفاتكم، والا بغيتو مازال نبارطاجي معكم دي زارتيكل ديال علي اكسبريس كتبوا ليا في لي كومونتير. بارطاجي معكم الحويجات اللي خديت، حوايج ديال الرجال وديال العيالات اللي جربت منهم، اوسي تشوز الصبابط وسبردي.